السلام عليكم، لاباس؟ كيف دايرين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه فيفي تي في. انا نحضر معكم اليوم واحد الوصفه او واحد علاج للكحه او الكحبه، اللي هو علاج ساهل وفعال، فعال للوليدات الصغار حتى الكبار حتى هما. دابا نتوما عارفين هذا الجو ديال البرد كيوليو وليدات مروحين، الكحبه بالاخص الكحبه خايبه. انا ولدي مريض ليا بالكحبه، عرفتي ما نقولش لكم محرمه عليه الناس الكحبه. وانا نشوف هذه الوصفه عجباتني ديال اللفت وجربتها فعاله، كتعطي واحد النتيجه زوينه، ولكن ماشي خصكم تداوموا عليها حتى تشوفوا الكحبه بدات تنقص عند الوليد. هذيك الساعه يمكن لكم تحبسوا، اما باش ديروها غير مره واحده، ديروا الوصفه غير مره واحده في نهار واحد راه ما تقضي والو. شوفوا غير سيروا الا خديناه من الفورماسيون، خصنا كنتبعوه واحد المده، واحد 15 يوم 10 ايام، عاد كيعطي المفعول ديالو في الجسم ديال الطفل، كتنقص الكحبه. كذلك هذه الوصفه ساهله وكل شيء عنده في الدار. اللبس كل شيء كاين عندك في الدار، خصك غير ما تعكزيش وديريها، فساهله. ناخذ غير 2 حبات ديال اللبس كل نهار، نديروا هذه الوصفه للوليد، نعطيوه على شكل سيرو في الصباح مع يلقى، في الغداء مع يلقى، في العشاء مع يلقى. ان شاء الله غادي ان شاء الله وليدات ما تبقاش لهم الكحبه. ناخذ حكاكه نحط هنايا مزيان، نحكو في الحكاكه الرقيقه باش اللفت يطلق الماء ديالو. ما حكيتو لهنا ديك 2 حبات، نزيد عليهم معلقه ديال السكر، معلقه تقريبا صغيره ديال السكر، نخلط بحال ما هكذا مزيان، وغادي نخليه شي شويه في الظل حتى يطلق هاد اللفت، يطلق الماء ديالو. الماء ديالو هو اللي غادي ناخذ واحد الصفايه وناخذ الماء ديالو، ونبقى نعطيه للوليدات على شكل ديال سيرو. هادشي اللي كانوا كيستعملوا جدودنا ووالدينا، ما كانوش كيستعملوا لنا الادويه بزاف، اكثر ديال الوصفات المنزليه. ها لهنا طلق شويه الماء، صاوبوه بكري على تيساع باش يطلق لكم الماء. غنصفيه لهنايا، ناخذ صفايه صغيره ونصفيو منه كاع داك الماء كامل. وهاد الشتب ها هو كاع ما ترميوه، هاد ما كنقولوش الشتب المهم هاد سميتو ديال اللبس كاع ما ترميوه، كلوه نتوما وكبار، حتى الصغار ما يبغيوش هذا. لا درنا هاد الطريقه تجي فعاله، وجربوها وردوا عليا. هانتوما الماء معلقه في الصباح، معلقه في الغداء، معلقه في العشاء. ان شاء الله الوليد غادي يلقى راحته فيها، ما تحيد منه الكحبه. وشكرا، ونتمنى ان الفيديو ديال نهار اليوم يكون عجبكم، وبسلام عليكم.